السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولين للفيزياء والكيمياء. اذا اليوم مع اول درس من دروس الكيمياء للجذع المشترك العلمي بطبيعة الحال انترناسيونال اللي هي لي زيسبيس شيميك. دونك الا بغيت تعرفوا اكثر على هذا الدرس هذا خليكم معنا. دونك بالنسبة لي زيسبيس شيميك، هذا الدرس هو يعني درس تمهيدي للدروس المقبلة. دونك شنو هو اسبيس شيميك بعدا؟ شيميك. دونك اون اسبيس شيميك هي واحد المادة اللي كتكون يعني اون ماتيير اللي هي كتكون بيور، ما كتكونش مخلطة، يعني ما كيكونش ان ميلونج. دونك مثلا نقولو سي اون سubstance qui est pure، يعني خالصة pure. المثال مثلا بحال الماء لو، بحال نقولو CO2 اكسيتيرا اكسيتيرا، بحال الدهنيات اللي هما لي ليبيد. دونك نكتبوهم كاع ليبيد اللي هما الدهنيات اكسيتيرا. دونك هادو كيتسموا دي سوبستانس اللي هما يعني كنسموهم لي زيسبيس شيميك، كيكون دي سوبستانس كي سون بور. الوغ الا كان عندنا ميلونج، سينون كيكون ميلونج يعني ملي ما كيكونش عندنا اسبيس شيميك. والميلونج هو يعني لو mélange qui il constitue il est constitué de plusieurs espèces chimiques. Vous savez? Donc, sinon, c'est un mélange. Alors, mélange, مثلا بحال jus d'orange، يعني عصير البرتقال. Alors, عصير البرتقال سميتو il contient à la fois الماء، يعني il contient l'eau، il contient des colorants اللي هما ملونات، des acides. donc ما كيكونش pur le jus d'orange. ça veut dire ان الجو دورانج ما كنتكلموش على اسبيس شيميك، ولكن كنتكلموا على يعني خليط من لي زيسبيس chimiques. D'abord, pour identifier les espèces chimiques, on a des méthodes. Donc, نقولوا identification des espèces chimiques. Donc, نكتبوا لها EC باش ما نطولوش. des espèces chimiques. Alors, l'identification, ça veut dire que مثلا باش غنعرف بان هاد le mélange il contient de l'eau ou là il contient مثلا de l'acide ou là du glucose. Donc il y a des tests à faire pour les identifier. في الأول كانوا كنستعملوا الحواس لي سونس، ومن بعد ولينا كنستعملوا دي ميثود اللي هما شيميك. دونك غنحاول نعطي واحد المثال اللي هو معروف بزاف، هو بريزونس دو لو مثلا. دونك دونك présence de l'eau. الوغ الا بغينا نعرفو واش لو كاين في واحد الميلونج، واحد الخليط، دونك كنديرو واحد يعني بلو سونس، يعني بالحواس باش غنعرفوه. نقدروا غير من النظره، يعني الا شفتيه لا فيو كتقدر تعرفو. دونك لا فيو يعني من سميتو من النظره ديالك، او لا لوغو يعني الا دقتيه. دونك هنايا تقدر تعرف ان راه il contient de l'eau هذاك.
جلوكوز اللي هو السكر، جلوكوز مثلا. دونك هذا باش كنقدروا نعرفوه بلوغو. الا دقتي واحد ليسبيس اولا واحد لوغو شيميك، واحد لو يعني واحد لو ميلونج، كتلقى مثلا حلو، كتعرف ان راه كاين الجلوكوز تماه. بحال اش اخر عاوتاني، بحال لاغوم مثلا، النكهة، اغوم. الوغ اغوم اللي هي النكهة، مثلا نكهة يعني الفريز، نكهة البنان مثلا. هذه باش نقدروا نعرفوها باللودوغا، يعني بالشم، اولا كذلك بلوغو. الا دقناها نقدروا نعرفو، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادو يعني بليزيور ميثود اللي هما يعني كنا كنستعملوهم باش نعرفوا مثلا واش كاين اللو، واش كاين الجلوكوز، واش كاين لاغوم. بارفوا واش كاين مثلا يعني لا كولور، حتى هي لا كولور كنقدروا نشوفوها غير بلا فيو، يعني تشوفها تعرف انها كولور زرقاء، خضراء، اكسيتيرا اكسيتيرا. ولكن هاد لي ميثود هادو ما بقيناش كنستعملوهم، ولينا كنستعملو دوطخ ميثود اللي هما يا شيميك. علاش؟ باسكو كتلاحظوا مثلا هنايا اغوم جلوكوز، اذا دقناه يقدر يكون شي حاجه سامه، او لا يعني ما يكونش مثلا جلوكوز، يكون مثلا سي او 2 او لا شي سي او او لا شي مواد سامه. دونك هنايا نقدروا نعرضوا انفسنا للخطر. وبيان سور ما غتكونش عاوتاني بريسيز هاد لي ميثود هادو. يعني واخا غتدوق وغتلقى الجلوكوز، ولكن ما تعرفش واش راه 100% جلوكوز او لا مثلا غير واحد شويه، غير انت دقتيه مثلا ولقيتي جلوكوز، واحد اخر مني غيدوقها يقول لك ما فيش الجلوكوز بزاف. دونك بوغ هاد لي كوز هادو ولينا كنديرو دي ميثود اللي هما شيميك. دونك نقدروا نكتبوا هنايا d'un point de vue d'un point de vue alors de sécurité et de précision. On n'utilise plus l'essence, الحواس, pour identifier une espèce chimique. دونك السيكوريتي يعني الحماية، السلامة ديالك، والبريسيزيون يعني التدقيق. on n'utilise plus l'essence pour identifier une espèce chimique. ولكن من بعد يعني دابا حاليا ولينا كنستعملو دي ميثود اللي هما شيميك، اللي هما بلو بريسيز. دونك هنايا هاد لي زيكزامبل نيت اللي عطينا غنشوفوهم دي لي ميثود شيميك كون doit utiliser. دونك مثلا بحال دابا présence de l'eau. Alors présence de l'eau، دونك كنستعملو واحد لا سولفات دو كويفر انيتر. فاش نستعملو هاد سميتو، يعني الا كانت هذيك الميلونج il contient de l'eau، alors il rendre la couleur ديال le mélange qui bleu، يعني ازرق، كيولي ازرق. دونك هنايا on utilise CuS4 انيتر. و انيتر دونك باش في الاول CuSO4 انيتر اللي هو سولفات de cuivre انيتر. دونك هاد السولفات هادي، دونك
rendre يعني كترد كتخلي الخليط bleu rendre la couleur أو la couleur يعني اللون rendre couleur bleu يعني فيما درنا السي يو اس او 4 انيدر في ان ميلونج ولا ازرق فهنايا كنعرفوا انه كاين دو لو. الثاني اللي قلنا الجلوكوز. الوغ بور جلوكوز دونك بالنسبه للجلوكوز كاين واحد لو ليكيد واحد ليكور اللي سميتو ليكور لا ليكور فيلين. الوغ نسميو نكتبوها لا ليكور فيلين. الوغ هنايا rendre couleur rouge. Les arômes. Alors بالنسبة لي زاروم دونك يعني ما كاينش شي تيست اللي هو جاني في بالي دابا. نقدروا نقولوا مثلا لي زاسيد يعني نديرو لي زاسيد في بلاصتهم دونك لي زاسيد. الوغ لي زاسيد كنقدروا نعرفوهم بالبي اش متر اولا بورق البي اش اولا بلي زيد لي زانديكاتور كولوري يعني اش كيتسموا الكواشف الملونة انديكاتور كولوري. دونك هادي بعض لي تيست او بعض لي ميثود اللي هما شيميك اللي كنستعملوهم بور ايدونتيفيي كلكو اسبيس شيميك. دونك بالنسبه لهاد لي اسبيس شيميك الوغ كاينين دي اسبيس اللي هما يا اورغانيك وكاين دي اسبيس اللي هما انورغانيك. الوغ علاش ولاو عندنا دي اسبيس شيميك اورغانيك اي دي اسبيس شيميك انورغانيك؟ دونك بيان سور باسكو لاكروسمون ديال يعني سميتو يعني لا دوموند على بزاف لي زيسبيس شيميك والكثره ديال الناس هي اللي خلات ان العلماء يفكروا في دي زيسبيس شيميك اللي هما يعني هما اللي هما سانتيتيك كنسموهم دو سانتيز باش يكفيو الطلب ديال الناس. الوغ دونك كاينين دي زيسبيس شيميك قلنا اللي هما يا اسبيس شيميك اللي هما اورغانيك وكاين اللي هما انورغانيك. Donc pour les espèces chimiques organiques, donc lors de sa combustion باش كنعرفوهم زعما lors de sa combustion produit de CO2 et de l'H2O. هادو ils ne donnent rien ما كيعطوش CO2 و H2O. alors pour كمثال ديال لي espèces chimiques اللي هما synthétisés ولا de synthèse donc كاين لو caoutchouc. alors كاين لو caoutchouc كتكتب ك donc qui est le caoutchouc naturel ou qui est le caoutchouc de synthèse ou la synthétique de synthèse. alors le caoutchouc naturel هذا il est extrait يعني يستخرج من واحد النوع ديال لاغبر واحد لاغبر يعني bien déterminé ماشي
اي arbre يعني ماشي une arbre quelconque. باغ كونطخ بالنسبة للكاوتشو دو سانتيز فهو كيكون تقريبا فوازين لي بروبريتي ديالو كيكونوا ان بو فوازين لهاد الكاوتشو هذا ناتوريل، واللي هو كيتستعمل بيان سور في لي بنو، في صناعة ال- المطاط لي بنو يعني دوك العجلات. دونك كنتمنى ان هاد الدرس هذا يكون يعني ضاف لكم شوية الإفادة. إلى درس آخر إن شاء الله، وشكرا.